حنا الجزائر لو تدينا ان النظام المغربي لو يدينا متر واحد، متر برك يدوها تقوم القيامه، الحرب العالميه الثالثه، نمحو عليكم الراسه تاع المروك، نمحوها فوق الكره الارضيه، نرموا قسامكم المحيط. متر واحده تدوها لنا نحرقوا بكم الكره الارضيه. انتم يا طحاحنا الجزائر دات لكم كيلومترات اللي هي حقول العرجه اللي جايه في فكيك، هذه اللي راهم يهضروا على بنزدير هذو فكيك، ارضنا يعني ما ديناها لكمش، هي ارضنا داخله في الخريطه تاعنا، لكن احنا كنا سامحين للفلاحين المغاربه يجوا يفلحوا فيها ويروحوا يرجعوا للمغرب، لانهم ما يسكنوش فيها، يجوا فقط يفلحوا ويرجعوا للمغرب. لكن الان الجيش استولى عليها، الجيش الجزائري سيطر على المنطقه وانشا قواعد عسكريه وثكنه عسكريه لحرس الحدود، راهي مسيطره على المنطقه. هل تحرك طحان رخيص مخزني وقال باللي وعلاش ديتونا الارض؟ لانهم متاكدين باللي الارض جزائريه اولا، ثانيا متاكدين انهم ما يقدروش يحلوا فمهم. اوكي، عندي واحد الصور نعلق عليها نفس الشيء، خلوني بعد كان نعاودوا شوفوا معايا هذه الصوره للزميل حفيظ دراجي. حفيظ دراجي نزل خريطه من وقت الاستعمار الفرنسي اللي هي خريطه فرنسيه من 1805، وتبين شمال غرب افريقيا. شمال غرب افريقيا مثل ما رانا نشوفوا فيها هذه الجزائر والمغرب بحدود صغيره، يعني الجزائر كانت تمتد الى المحيط، وهذا الشيء اللي رانا رايحين نديروه ان شاء الله نوصلوا للمحيط. والصحراء اسبانيوليه، يعني الصحراء الاسبانيه، اذا كانت تحتلها اسبانيا طبعا، عفوا كانت تحتلها اسبانيا طبعا. اذا يعني الخارطه هذه اللي نزلها حفيظ دراجي اللي وجدها في موقع من المواقع او في اي مكان ونشرها، قال باللي هاي 1805 فرنسا وش كانت قبل احتلال الجزائر وقبل احتلال المغرب وتونس، قبل الاحتلال قال لها وش شمال غرب افريقيا كيفاش كان موجود. المغاربه تقلبت الدنيا، راهي قايمه القيامه على حفيظ دراجي، قال لك حب يحتل المغرب. حفيظ ما قالش نحتلوا، قال هاي الخريطه اللي من الخرائط الفرنسيه من 1805. دوك صحيحه ماهيش صحيحه الله اعلم. طبعا انا سعيد بن زديره حلمي ان تكون صحيحه، وحلم باذن الله سنحققه او يحققه ابنائنا. هذا هو الخريطه تاع الجزائر الحقيقيه، لانه وحنا رانا ضاربيننا حماديين وش عطاتنا كما يقولوا الناس، وش عطانا القسمه تاع الاستعمار والزهر ورانا ضاربيننا. ولكن المغاربه المخازنيه اللي طامعين في اراضي جزائريه وهما طحاحنا مش قادرين يحميوا سبته ومليله، ومش قادرين يحميوا مزارع وحقول فكيك، حقول العرجه، بساتين العرجه اللي هي جزائريه، وكنا سامحين لهم فيها بعض الايام وبعض السنوات، كانوا زايرين فيها بطاطا وخرشف وكابويا والتمر وكذا، كنا ضاربيننا. لكن عندما شعرنا بالخيانه وانهم جابوا اسرائيليين باش يستثمروا في تلك المنطقه بالذات، الجزائر قالت لهم اي برا، ودينا ارضنا اللي هم يعتبروها ارضهم، اديناها في 2022 ماهيش في 2020 او ماهيش في 2000 في 1920 2022، يعني العام اللي فات استرجعنا اراضينا اللي هي اراضي جزائريه بامتياز. وما كانش طحان رخيص مخزني مروكي حل فمه، ينبحوا كي الكلاب بصح ما يقدروش يحلوا فمهم. والله قال اذا ما قاله حفيظ دراجي لحد الان نعتبروه باللي خلوه يحلم حفيظ، كش ما تسالونا.